السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه مزيان؟ ومبروك المنتخب الوطني التعادل، يعني كرواتيا ما ساهلاش وخرجنا التعادل مع كرواتيا، الحمد لله هذا فضل ربي. والدراري اللعابه برافو عليكم، واخا كنتو لاعبين في الجناح الايمن اكثر من الجناح الايسر، هادشي اللي بان ليا انايا، يعني كاسعديه هادشي اللي بان ليا. ونتمناو ان شاء الله الماتش الجاي يكون الفوز ان شاء الله، ونتمناو من سي ولد الركراكي يبقى يعطي الحمد لله فرصة، يعني يعطيه واحد الشحنة من الماتش، يعني يدخلوا في اللائحة الرسمية. ونتمناو من الله يكون الفوز ان شاء الله. وواحد الشعور ما نوصف لكمش كيفاش داير، القلب كيخرج من بلاصتو، الناس تيوقفوا تيجلسوا تيوقفوا تيجلسوا، والقهوة عامرة بالتلاميذ بعيادات، يعني جاي الراجل ومرته ووليداته تيتفرج، يعني واحد الجو عائلي والحمد لله. والتعادل مزيان حتى هو. ودابا دخل الحمد لله، نتمنى من الحمد لله يكون شي نتيجة ايجابية يا ربي. زقلوها زقلوها الشوط الثاني، زقلوها زقلوها يا ربي يا ربي يا ربي، عاودها سميت حكيمي، كوبرا رائعة، كوبرا ناضي يا محمد، راه تنقول ناضي ديال كرواتيا.